شوف شاعر من شعراء الحجاز وش يقول: يا لسان احذر عن فمي لا تعدى، لا تعدى قدام لا عضك على الضرس والنار، الله، واحذر تودي هرجة ما تودى، واليبدت قالوا لك الناس كذا. يا سلام. اللي تعشى بالكذب ما تغدى. صحيح. اللي تعشى بالكذب ما تغدى، واللي تعالج به من السقم ما طاب، واحذر ثم احذر بردي لا تقدى. صحيح. حاجتك ما تقضى وسرك مع الباب، من يوم ما يفهم حقيقتك صدى، واصبح يسولف بك مع الناس الاجناب، عز الله اني تبت وبتعدى، توبة نصوحا عن دروب الخطا تاب، واحدة عن اصحاب الردى وتحدى، خله يقولون العرب ما لها اصحاب. الله الله الله، الله. هذا عبد الله المسعودي اللي الله انت تحبه. الله يرحمه، الله يرحمه، شاعر.